ندو البطاطا تاعنا نقطعوها مربعات صغيرة، نقلوها في الزيت سخونة في المقله تاعنا. وناخذ مقلة واحدة اخرى، نديروا لها شوية تاع الزيت، ناخذ حبه تاع بصل نقطعوها مربعات صغيرة، نرموها في الزيت تاعنا ونخلوها تتقلى حتى تذبل لنا وتبيض لنا. كي تذبل لنا البصله تاعنا نزيدوا لها شوية تاع الملح وشوية تاع الفلفل الكحل ونخلوها الزيت تذبل شوية. ومن بعد نزيدوا لها مغرفه تاع طماطم مصبره ونخلوها تتقلى معاها. بعد ما تتقلى لنا الطوماطيش تاعنا نضيفوا لها البطاطا تاعنا اللي كنا قليناها من قبل ونخلطوهم كيف كيف ونخلوهم يندمجوا مع بعضهم. ونجيبوا bol واحد اخر ونفقسوا فيه زوج حبات تاع البيض ونرموهم على المكونات تاعنا المقله تاعنا ونخلوهم يطيبوا كيف كيف. نروبي لهم شوية تاع الفرماج ونخليه يذوب. كي يذوب لنا الفرماج تاعنا نحو المقله تاعنا من النار ونرشوا لها رشه تاع معدنوس ولا شوية تاع زيتون effilé، ولا انا استعملت هنا البصل الاخضر هذاك الفوقاني تاعو. هكا الطبق تاعنا راهو واجد وسلكتكم تمتم بوجبه الفطور، ونتمنى انكم تسيوها وتعجبكم. ما تنساوش تشتركوا لي في القناة وتدعموني. شهية طيبة.